अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहलन बिकुम फ़ी सफ़हती हय्या नतअल्लमुल उर्दिय्या। वकमा ज़करतु फ़िल मक़तइ अस्साबिक़, हाज़िहिल क़नात उनशियत लितअलीमिल उर्दिय्या बिल अरबिय्या व फ़ीहा सनअख़ुज़ फ़िल बिदाया अल हुरूफ़ अल मुफ़रदा वल मुरक्कबा व बअद ज़ालिक शयअन फ़शयअन। फ़दर्सुनल यौम इंशाअल्लाह अल हुरूफ़ अल अबजदिय्या अल मुफ़रदा। هيا نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. الحروف الأبجدية الأردية. الحروف الأبجدية على قسمين: الحروف المفردة والحروف المركبة. في هذا المقطع نأخذ فقط الحروف المفردة، أما الحروف المركبة سنأخذها في المقطع الآتي. الحروف المفردة سنتعلم في هذا المقطع الحروف ونطقها الصحيح مع استعمال الكلمات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحرف الأول نقول في الأردية ألف مد زبر آ. ألف مد زبر آ. أنتم رددوا معي حتى تتعلموا النطق الصحيح. ألف مد زبر آ से معناه من، كما نقول ومنه آم. ألف مد زبر آ से आम. आम आम معناه मांजो. الثاني आड़ू. आड़ू आड़ू. طيب الحرف الثاني ألف مثل الألف العربي، ومنه أنار. أنار أنار معناه رمانة. الثاني أمرود. أمرود أمرود. وبعد ذلك ب ب ب مثل الباء العربي، ب से बिल्ली. बिल्ली बिल्ली. الثاني बंदर. बंदर बंदर. पे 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 مثل पी في الإنجليزية، وهذا الحرف لا يوجد في العربية. فبي منه पेंसिल. पेंसिल पेंसिल. पंखा पंखा पंखा. وبعد ذلك ते ते مثل التاء العربي، ते से तरबूज. तरबूज तरबूज. الثاني तितली. तितली तितली. طيب بعد ذلك टे टे. أصلا टे أيضا لا يوجد في العربية، ولكن يوجد في الإنجليزية مثل تي. تي مثلا نقول في الإنجليزية توماتو. توماتو. فهذا تي مثله टे في الأردية. ومنه टमाटर. टमाटर टमाटर. والثاني टैक्सी. टैक्सी يعني سيارة الأجرة. टैक्सी. طيب بعد ذلك से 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 أصلا هكذا يكتب كما يكتب في العربية، لكن لا ينطق مثل العربي، بل نطقه مثل السين. سين. فلا نقول ثمر ثمر، بل نقول سمر، كأن هذه الكلمة من سين ليس ثاء. طيب لكن عندما نكتب فنكتب بالسي وننطق بسين ونقول سمر سمر أو ثالث ثالث. بعد ذلك جيم. جيم جيم جيم. وجيم نطقه جي. جي جي مثل جي في الإنجليزية أو جاء في العربية. ومنه جهاز. جهاز جهاز معناه الطائرة. والكلمة الثانية من جيم جيل. جيل جيل كلمة إنجليزية مستعملة في الأردية، جيل. بعد ذلك تشي. تشي تشي لا يوجد في العربية، مجموعة CH في الإنجليزية. CH. فنطق CH نطق تشي في الأردية. ومنه चूजा. चूजा أو चिड़िया. चिड़िया. طيب بعد ذلك حي. أصلا هذا يكتب حي لكن ينطق هي. هي كأنه ها، يعني عندما ننطقه مثل الها، لكن عندما نكتب فنكتب ح. طيب وكيف ننطقه؟ نقول هكا.
हुक्का أو हलवा, मकतूब हलवा लेकिन मंतूक हलवा. طيب بعد ذلك خي منه خربوزة خربوزة خباني. طيب بعد ذلك دي مثل العربي. ومنه دروازة معناه باب. الثاني دل قلب. بعد ذلك دال ونطقه دي. هذا أيضا لا يوجد في العربية، لكن هذا يقابل دي في الإنجليزية دي. ومنه داك يعني بريد. الكلمة الثانية منه داكو يعني قاطع الطريق. وبعد ذلك وذال أيضا لا ينطق مثل الذال العربي، بل ينطق مثل زي ذخيرة. لا نقول ذخيرة بل نقول ذخيرة. أو زهين معناه ذهين أو ذكي، فنطقه مثل زي. طيب بعد ذلك रे से रोटी معناه خبز. रे بشدة रे. هذا الحرف لا يوجد في العربية، وعلى ما أرى أيضا لا يوجد في الإنجليزية، وكذلك لا يبدأ منه أي كلمة في الأردية حتى، يعني إما يأتي في وسط الكلمة أو في آخر الكلمة. مثل هنا पहाड़، فاستعمل هنا هذا الحرف في آخر الكلمة पहाड़. فالراء الثاني فيه الشدة نوعا ما من الراء الأول. طيب زي. ومنه زمين معناه الأرض. جي هذا هو نطقه الصحيح جي. ومنه أجدى يعني ثعبان، وكذلك جالا. وبعد ذلك سين نطقه مثل السين العربي. ومنه سيب. شين نطقه شيء. ومنه شير الأسد. صاد، هذا الصاد لكن ينطق مثل السين. طيب فلا نقول صندوق بالأردية بل نقول صندوق، كأنه يبدأ بالسين في النطق. مكتوب بصاد ولكن ينطق بسين ونقول صندوق. وكذلك قاف ينطق كاف. ضاد أيضا ينطق مثل زي فنقول زعيف. لا ينطق مثل الضاد العربي بل ينطق كزي ونقول زعيف. بعد ذلك طا ونطقه مثل تي يعني طا وتي يكتبان مثل ما يكتبان في العربية لكن ينطقان كتي، فنقول توتا. فهنا الطاء الأول والثاني كلاهما ينطقان مثل تي ونقول توتا. فيكتب من طاء وينطق من تي توتا ومعناه ببغاء. وبعد ذلك ظا وظا أيضا ينطق مثل زي ونقول ظروف أو مرادفه برتن وظروف كلاهما معناه الأغاني. عين ينطق مثل ألف فنقول آنك يعني يكتب من عين لكن ينطق من الألف ونقول آنك يعني نظارة. وبعد ذلك غين ومنه غبارة يعني بالونة. طيب بعد ذلك
फे फे मिनहु फाख्ता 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 هذا هو. بعد ذلك قاف قاف ينطق مثل كاف مفهوم. فنقول كانشي كانشي. فانظروا إلى النطق. النطق كاف لكن المكتوب هو قاف. معناه أن القاف ينطق مثل كاف في الأردية. فنقول كانشي كانشي كانشي. بعد ذلك كاف خاف وكاف نطقهما واحد. فكاف منه كبوتر كبوتر كبوتر. بعد ذلك قاف جي جي ومنه جاجر جاجر جاجر. بعد ذلك لام منه لومڑی لومڑی. انظروا هنا ڑے ڑے. طيب لومڑی لومڑی. طيب بعد ذلك ميم ومنه مور مور مور. بعد ذلك نون نون ومنه نمك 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 أي ملح. بعد ذلك واو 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 ينطق مثل في الإنجليزية. ومنه وادي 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 معنى وادي. بعد ذلك هي هي ومنه هاتي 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 معناه فيل. طيب همزة همزة أصلا يأتي في وسط الكلمة أو في آخر الكلمة. كما يستخدم مثلا نقول جاي جاي يعني ذهبت. وبعد ذلك छोटी ये वहादा बड़ी ये छोटी ये बड़ी ये. أو نقول या معروف والثاني या مجهول. या معروف يبدأ منه كلمة ولكن या مجهول لا يأتي إلا في آخر الكلمة كتابة وفي وسط الكلمة نطقا. معناه أن هذه الياء يكتب هكذا فقط في آخر الكلمة عندما يأتيه في آخر الكلمة. ليس الفرق بين छोटी ये बड़ी ये في الكتابة إذا كان في وسط الكلمة. طيب فالياء الأول منه ياقوت ياقوت. والثاني مثال الثاني يكا يكا. طيب وهذه الياء كما ذكرت لا يأتي في البداية إما يأتي في الوسط أو في الأخير. إذا يأتي في الأخير فيكتب هكذا كما هو المكتوب الآن. أرجو أنكم فهمتم جيدا. هذه كانت الحروف المفردة وإن شاء الله نأخذ في المقطع الثاني الحروف المركبة. وإذا كان عند أحدكم سؤال بمناسبة هذه الحروف أو في الأردية فاكتبوا في التعليق. وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.